ابلع. ايوه كان المفروض انط ياه. الله اكبر. ايوه الله عرضك بعد عني. لا. السلام عليكم شباب، معكم شركيات شركيكية شركين فيديو جديد، واليوم معاي رغيد يا هلا، او من بثوث الزومبي راغد XD. طبعا اليوم راح ادعسه بلعبه Crash Team Racing الجديدة. خشي هلا بتشوف. فالمهم لعبه Crash Team Racing، اللعبة كانت على ايام PlayStation 1 و2، كانت من احلى العاب السباقات ايامها. حاليا رجعت remaster بشكل كامل على ال PlayStation 4 ومدبلجه للعربي، مو بس القائمة او القوائم، لا حتى الصوت مدبلج للعربي بشكل كامل. تحياتي يا مخلوقات هذا الكوكب، لقد جئت لأنافس. فحاليا رح نلعب انا ورغيد حاليا تحدي مع بعض سباق، وراح ندعسها ان شاء الله. بس قبل لا ابدا الفيديو حاب اذكر انه اللعبة فيكم تلاقوها بمحلات جامبو، GK Games، كارفور، شرف دي جي وغيرها، كل محلات ومواقع الشراء راح تلاقوها موجودة تحت بالوصف. ويلا خلينا نروح على الدعس. يلا okay شباب، حاليا نختار كل واحد شخصية وسيارة عشان ندعسه. شو راح تختار؟ والله مش عارف والله، المزة هي خلاص حختار المزة. انا Crash. شوف فيك تختار في PS 1، شخصية ال PS 1 اللي بيطلع مثلث. نفس Tomb Raider. خلاص PS 1 4 وفي PS 5. هذا PS 1 عندنا. طيب انا هختار الاصلي. اخترت لل pink للمزة تاعي. يلا روح نظبط السيارة، اصبر. تواير لون ازرق حلو، wheel كل شيء مقفل خلص. body. اسمع، اللي بيخسر بيعزم الثاني على فيتامين C. لا، على شيبس Lay's. okay ماشي. الكبير. okay الاخضر. لا انا بدي كاتشب. لا انت عندك اخضر. شفته هلا. طيب اخضر عن ملح وخل خلاص. okay. يلا. okay انا ما شفت ال map، انت اخترته؟ skip. ليش؟ عشان ما تحرق. لا. هي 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 شو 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 هاد؟ كيف كيف تربو؟ كيف تربو؟ عرفت كيف التربو ولا لسه؟ لا التربو يمكن شيء بتاخذه من الارض بيجيك. لا اول شخصيات كلهم على طول اول هي عملوا تربو. ما بعرف، لا ما سويت انا. انا الاول يا معلم. لانك بلشت اول واحد غشاش. طب التفاح شو العلاقة؟ اللي بياخذ عنده تفاح اكثر بيفوز ولا اللي بيكون الاول؟ ما بعرف والله، يمكن اذا كان عندك okay هلا بديش تتفلسف. بدك تتفلسف كنت صح؟ انا الثاني. اول. لا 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 عندي TNT فوقي. طب انا في TNT فوقي كمان. كيف خلص منها طيب؟ shit. هاي اسمع شو كان لما يكون معنا دائرة دائرة. okay يا اخي هذا كيف سبقني هذا؟ انا احنا حاطينهم اصعب شيء يا زلمة، هاي المشكلة. ليش لان حاطينهم easy؟ لا يا اخي hard، لا تفضحنا. hard يا اخي. سلخت صاروخ اللي قدامي. انا الاول؟ زي هيك؟ لا يا كلب يا كلب يا كلب يا كلب. زي هيك؟ لا لا يا اخي والله انك حيوان. خلص انت الاول، بدك تخليني الثالث؟ يا خليتني الثالث. لا لا شو اسمه؟ ضرب علي نار. يا الله. لا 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 يا رغيد يا كلب، كنت الاول صرت الاخير. انا الثاني. final lap. لا لا تقول. لا حاطينها final lap اصلا من قبل، حاطينها 3 lap. لا في وراي TNT. عقاب من الله انقلع. انت الثاني، انا الرابع. shit خبطوني، انا الخامس. لا يا اخي كنت الاول كل زق، كنت الاول والثاني طول ال game. اوف شوف ال map والله شكله map صعب يا اخي، ليه اخترنا هال map؟ ال drift الله نفس map the هي. لا لا حلو حلو حلو. شو كان اسم اللعبة؟ شو؟ لعبة السيارات The Crew. The Crew نفس ال map اللي كنت تجيب فيه مدري level كم انت بال هجولة. هجولة، شوف الحين قاعد هجول. لا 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 والله والله ما يصير كذي. على فكرة بس يعني لمعلوماتك ال drift مربع بفيد هون، اللفات كثير قاسي. بردقة. انا عندي بردقة. بردقة. اوه بس اقرب عند اي واحد بيسلخه. okay هو هالمنطق شو فايدة بردقة غير هيك؟ بردقة بردقة. بيي لو حدا اجى قدامي حسلخ وحدة. كهرباء. كم حاطط؟ 5 round. اي 5 راوندات هلا. 3 صواريخ معي والله. اسلخ الاول. ايوه تعال انا وراك يا كلب، تعال يا معفن تعال. انا بعيد عنك حبيبي. حبيبي انا شوف وين انا الثاني. ابلع. ايوه كان المفروض انط يا الله اكبر. ايوه الله عرضك بعد عني. لا انا الثالث، كان المفروض احط درع. طلع معي درع وانا مش عارف. لا لا هذا سمك القرش راح يعديني. لا انا الاول، انا الاول، انا الاول. بعد عني بعد عني يا كلب يا كلب يا كلب. طب كيف كيف صرت صاروخ؟ هل البردقة بتزود سرعة؟ نحن بأي lap؟ باقي lap. لا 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 بعد عن السم بعد. شو عندي؟ شو عندي؟ صواريخ. ايوه يا لد تعال تعال. ان شاء الله درع، ان شاء الله تعال ان شاء الله درع. تعال وينك يا كلب؟ ان شاء الله درع. مو شايفك حتى لا اضرب عليك الصاروخ. انا اسمع طلع بالخريطة، انا مقبع قدامك. طب هو الصاروخ المفروض يلحقك صح؟ لو شو ما سويت؟ جرب جرب، روح روح اضرب. ما قدامي واحد غيرك. لا مش عم باخذ. ضربت الصاروخ يا رب. لا والله الصاروخ يا اخي بتعرف صح؟ لازم يكون قدامك، لازم تكون شايف. كذاب والله انك حيوان. لازم تكون شايف على الخريطة عليك يا اخي. easy. على الاقل نطلع على المرتبة الثانية بشرف. لا اي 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 skip skip على الدعس على الدعس. حبيبي تشوف الدب القطبي تبعي شو هيسوي؟ ايوه من بدايتها. شو معاي؟ شو معاي؟ صاروخ ابلع. لا مو صاروخ. رميت عليك. انا عس والله لفات هال map، لفات لفات. انا الثامن. تعرف شو يعني الثامن؟ يعني رقم 8. طب لا اكلتني شجرة. لا وعندي بردقة. لازم تبعد عنها. ها بردقة بتجيك اول ما ترسبن بس. يا انت جبت كانه multi kill. هاي اللي بتلحقك. صرتوا 3 مو بس انا. ها بدي احاول اعدل. لا بعد عن الشجرة. عندي صاروخ، عندي صاروخ. انت مين الرابع؟ لا لا انا وراك. ها راح اضربه. مين ضرب؟ ما ضربك، عيش. لا لا طحت. طب انت الاول حبيبي. I am very best. انا لا لا رغيد مستواك متراجع. ابلع عاد جاي قدامي ابلع. بصيرش هيك. طب الاشجار هاي والله بتخوف. انا مليت، بدي حد يطلع قدامي، بدي احس حالي بسباق، مليت. طلع ضرب علي صاروخ. والله اني فنان. ضرب علي صاروخ، جيت قدام واحد الصاروخ كان مقيم علي، اجى باللي وراي. يا اخي بدي اشوف حد منكم، مليت. يلا يلا جايك جايك جايك، شو مفكر؟ لا تهايط لا تهايط، جايك. انا الثاني. وراي. يا رب shield يا رب shield يا رب shield يا رب shield يا رب shield. اضرب فيها يا اخي، فوت. ايوه قرب على الاشجار. لا لا لا، نهاية نهاية نهاية. هي مو اخر شيء. بطأت الزمن عليك، بطأت الزمن. راح تجيب لي شيبس، يعني راح تجيب لي شيبس. انت وراي على طول. حطوا علي TNT. ها انت؟ انا حاط طابل. يلا بشار انت تستطيع. انا عم اتزحلق كثير يا زلمة، وعم سوي وعم جيب. انا ولا غلطه، ماشي هيك مستقيم. يا اخي في انا مشكلة، تقول لي انت بعيد كثير عني. لا يا اخي ليكك. لا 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 لا، فكرتها يا اخي. لا يا بشار، يا فلسفجي، يا فلسفة يا فلسفة، يا الله. خذ هاي خذ هاي بشار، خذ هاي. لا يا اخي والله والله مو ناقصني، والله مو ناقصني، يا الله. هي مخليها معاي من اول ال game، ما بستناك تجي قدامي. يا اخي ليش الفلسفة؟ والله فكرت اخر lap. كم lap حاطها؟ مليون؟ يا اخي ما انت اقرا، مكتوب كان 4 من 5. فاضي اقرا انا. لا لا shit، انت في عندك بردقة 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 بردقة، يلا اعطيني اعطيني تيربو يا بردقة. ايوه بردقة بردقة. فنشتك. هات. ماكل نصه اصلا، ماكل نصه. هات حبيبي. ها ايه ها. fair square. ها شيبس ليز. طب ممكن ما اكل شوي؟ لا. فايه يا شباب، بنهاية الفيديو اتمنى لا تنسوا تدعموا الفيديو بزر ال like، شاركونا بالتعليقات اذا فاز بالغش او لا. وايه بس كان معكم شركي ايهاب، شركي كيش، كيف الثاني ان شاء الله.